مرحبا بكم في الابيزود نيميرو 3 في الستاتستيك à double variable ولا statistique à deux dimensions en fait باش نشوفوا اليوم la notion de l'ajustement linéaire والا la régression linéaire. باهي شنو معناها الكلمة هذه l'ajustement linéaire؟ l'ajustement linéaire معناها انه يبداو عندك دو variables soi-disant x و y نحب نربط أنا علاقة بيهم سو فورم دين إيكواسيون تاخو الفورم تاع إن دروات. به خلينا ناخو أنا définition. Donc allez, dans le cas où on peut mettre en évidence l'existence d'une relation linéaire significative entre deux caractères quantitatifs x et y, continu bien sûr, x et y, on peut chercher à formaliser la relation moyenne qui unit ces deux variables à l'aide d'une équation de droite qui résume cette relation. باهي نعطيك مثال. نعرفوا كل اللي الكونسوماسيون سي فونكسيون دو ريفوني هكا ولا كي تيجال شنو؟ ايجال ريفوني فوا بي تي سي هذيك سي لا بروبورسيون مارجينال à consommer enfin مش معناها بلوس اسكو الناس الكل اللي يخلصوا في الدنيا هذه لا اما الناس ما تخلصش ما عندهاش ريفيني دونك اسكو العباد ما عندهمش ريفيني ما ياكلوش يموتوا لا دونك فما ce qu'on appelle une partie ou la consommation incompressible كما سماها كينز تاع ماركو بول. باهي نرجع نشوف ليكواسيون. باهي هذه سي جرون سي هذه سي لا كونسوماسيون توتال دان ميناج. هذه الار هي ريفيني السي هي تسمى لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي والسي زيرو هذه سي لا كونسوماسيون انكومبرسيبل ولا تسمى اوتونوم يعني العباد الكل يلزمهم ياكلوا باهيش حتى كي يبدا ما يخلصش ما عندوش ريفيوني. وهذه البي تي سي شنو هي اون فيت تعكس مدى تطور الريفيوني. كان الريفيوني اوغمونتي دونك باش نكونسومي اكثر، كان الريفيوني طاح دونك باش نكونسومي اقل. هكا لا لوجيك. باهي بيت القصيد شنو هو؟ بيت القصيد سوا ديزون هذا الكونسوماسيون هذه نسميها انا اجريك، الفاريابل اللي عندي لهنا هو اجريك والريفيني قلنا هو اكس. اسكو l'ajustement linéaire elle me permet d'établir ou de formaliser une relation entre les deux variables هذوما الزوز اللي هو x و y واحد منهم en fonction de l'air. لو كان كيف هكا مثلا لقيت الفورمه هذه y ايجال حاجه x soi disant ax par exemple plus b soi disant نقول هالجريج هذه نسميها ان فاريابل ا اكسبليكي والا تتسمى زاده ان فاريابل اندوجين. هذا ترم ايكونوميك تتسمى ان فاريابل اندوجين. بار كونتر الفاريابل اكس هي تتسمى ان فاريابل اكسبليكاتيف، هي اللي باش نفسروا بها ايجريج. تتسمى زاده ان فاريابل اكزوجين. الا والبي سون دي بارامتر خاطر نشوفوهم شنو هما السويت نتاع ليبيزود هذا. باهي هكا نورمالمون فهمنا سو كوا ان اجيستمون ولا ريغريسيون لينيير. لوبجيكتيف انه اللينياج دو بوان هذاك اللي شفناه لي بوان هذوك نردهم سو فورم دين لينيا ولا دين دروات. فوالا اوكي. الوغ في الاجيستمون لينيير باش نشوفوا حاجتين جينيرالمون اللي هما الاولى شنو هي لو كوفيسيون دو كوريلاسيون كوريلي يعني جيم فيرب كوريلي يعني العلاقه. Donc, le coefficient de corrélation permet de donner une mesure synthétique de l'intensité de la relation entre les deux variables, les deux caractères de son sens, lorsque cette relation est monotone. Ben, كيفاش نحسبوها البارامتر هذايا ولا الميزور هذا؟ تتسمى رو، هذه تشبه للبي اما تتسمى رو اكس جريك، والا تسمى الكوفيسيون دو كوريلاسيون. لو كوفيسيون وفما شكون اللي يسميها ار بيتيتير هذا.
coefficient de corrélation à quoi égal هو covariance de x y sur l'écart type de x fois l'écart type de y. هذه الفونكسيون نتاع الفونكسيون mathématique نتاع. Bon, قلنا le coefficient هذايا de corrélation mesure le degré de liaison linéaire entre x et y. Ben, المسure هذا est toujours comprise entre -1 et 1. وإلا نجم نقولوا زاد la valeur absolue نتاعو تاع ρ inférieur ou égal à 1. Ben, si le ρ هذايا est proche de 1, اش معناتها x et y sont très linéaires. وإلا sont très corrélés ولا positivement corrélés. وكانوا العكس كانوا الرو هذاك de x y est proche de 0, c'est-à-dire il y a une absence de liaison linéaire, c'est-à-dire une absence وإلا une corrélation négative. واضح؟ به الترم الثاني هو c'est la droite de régression. Voilà. La droite de régression en fait les دي نتاعو شنو؟ les دي كما قلت لكم الكنياج دو بوان هذاك يلزمني نردو une droite sous la forme de ax plus y, sous la forme مثلا de y égale à ax plus b. شنو هي l'idée? L'idée est transformer un nuage de points en une droite. Celle-ci doit être la plus proche possible de chacun des points. Donc on cherchera donc à minimiser les écarts هذوكم اللي يبعدوا على الدروات, les écarts, les points اللي يبعدوا على الدروات. Donc en fait نشوفوا في الفيجور كيفاه. Ben, voilà, في الفيجور هذا شنو عندي لا droite x et la droite y. Ben, انا نحب نكسبريمي هالعلاقه ما بيناتهم سو فورم دين دروات كي تيغال ا x بلس b. Ben, احنا من الاول مره عملنا لهم نياج دو بوان ريبريزونطاسيون جرافيك نتاعهم كانت دو نياج دو بوان كل واحده مطيشه في بلاصه. نحبوا هاك لي نياج هذوك نحاولوا نحصروهم دون زين دروات هذايا بالازرق تشوف فيه اون بلو. دروات هذيك سكري سو لا فورم y égale à x plus b. باهي كيفاش باش نعملوا؟ ليدي انه نحاولوا نعملوا مينيميزاسيون هالليكار فوالا ليكار ما بين البوان والدروات نحاولوا نقصوه هذا نحاولوا نمينيميزوه لو ماكسيموم بوسيبل باش نحصروا ان دروات تكون هي في الوسط هي في المليو نتاع النياج هذاك دو بوان. وقتها نجموا نقولوا عندنا ان دروات دو ريغريسيون qui exprime par y qui est égal à ax plus b. Donc pour cela باش نستحقوا نستعملوا une technique تتسمى la méthode de moindre carré ordinaire MCO بالanglais OLS ordinary least square. Donc elle consiste à la méthode à dire de minimiser l'écart entre les points هذوكم والدروات de régression afin de chercher A et B qui minimisent l'ensemble des écarts. D'accord? قلنا أنه ال MCO هذه permet de minimiser les écarts ولا l'ensemble ولا la somme des écarts الكل نتاع les points par rapport à droite au carré. D'accord? Donc c'est une fonction de minimisation. En fait, c'est une fonction de minimisation des écarts. Et on a les écarts. Donc, les écarts au carré. Donc, fonction de A et B. Donc, en valeur absolue des écarts, à quoi égal y I moins y étoile I. Bon, je n'ai y étoile, y étoile. Donc, est égal à y I, y moins ax moins b qui نعمل moins ax نعمل هنا moins développé على ax تولي لي هنا moins ax moins b en valeur absolue. تقول ب تو واش باش نعملوا باش نعملوا la dérivée du premier ordre ou la condition du premier ordre, c'est-à-dire la dérivée primaire par rapport à a ou dérivée primaire par rapport à b égale à 0. ونشوف واش باش يعطي. نبداو بالب. ب عندي la fonction de a et b هي la somme de 1 jusqu'à n y i
moins A et X moins B au carré. Voilà, plutôt les écarts à la puissance 2. d'accord. باهي قلنا نبداو بالديريفي الاولى بارابور ا بي اش تعطينا ولا نهبط الدو لوطا قدامها موان دونك تعطيني موان 2 y اي موان ا اكس اي موان بي كي ايكال زيرو. باهي هذا كله ايكال زيرو. اش معناتها انا نديفلوبي تو السوم عليهم الكل دونك اش يعطيني اش معناها سيتادير هي الموان 2 توا عندك انت برودوي في برودوي ايكال زيرو بطبيعة الحال هذه موان 2 سيتادير ديفيرون زيرو دونك هذا كله يعني السوم تاع هذا كله ايكال زيرو دونك نديفلوب عليه السوم أول حاجة السوم دو I de 1 jusqu'à n y i moins la somme moins خرج ال A خاطرها c'est un constant خرجها لبرا moins A la somme de x i moins B هنا c'est la somme de n a واضح égal à 0 واضح. هذا كله ضربته في الان سور ان علاش بور اش تولي لي هذه باش تولي لي اكس اغريك بار موان ا اكس بار موان بي كونستانت دونك باش نجم نخرج معناها نجم نخرج بي كوت ايكال بي هي غريك بار ولا لا موان غريك موان ا اكس بار. عرفنا تو البي اما مازالت اون فونكسيون دو ا والا كيفاه نطلعها باش نديفلوبي ولا بليتو باش نعمل الديريفي de la fonction par rapport à a égale à 0 نلقاوها égale à la covariance de x y sur la variance de x. donc طلعت ال a automatiquement باش تطلع ال b égal. داكوردو توا نجمو نخرجو لا فونكسيون كاملة الفونكسيون كاملة ولا لا ريغريسيون لينيير هي y égale à ax plus b. دونك الميثود هذه نخدمو بها جينيرالمون نخدمو بها في الباك وزيد باش تشوفوها اون ديتاي اكثر في التوازيام يعني في السانكيام والسيزيام سيمستر وفي الماستر ان شاء الله باش تشوفوا الاو ولا الام سي او. c'est un estimateur en fait c'est un constructeur d'estimation يخدموا به برشا في الريغريسيون لينيير. باهي كان عجبكم الفيديو لايكيوه ما تنساوش زاده باش تبارطاجيوه. قبل ما ننسى بكري في الكوفيسيون دو كوريلاسيون وقت الكوفيسيون دو كوريلاسيون مو احنا كي باش نحسبوه باش نلقاو عدد ولا وقلنا راهو ما بين الزيرو الان الموان زان والان دونك كان هو الكوفيسيون هذاك انفيريور ستريكتومون ا 7 ا 0.7 كوفيسيون دو كوريلاسيون كرو هذاك inférieur strictement à 0,7 on ne peut pas accepter l'ajustement. وكان الرو هذاك supérieur ou égal à 0,7 on peut وقتها نجمو نaccepter l'ajustement يعني يعني بلغة أخرى هاك الدروات نكسبت on peut pas accepter هاك الدروات هذيك تاع ال A الجريك كي تيجال A X plus B. باهي كما قلت لكم ميرسي اللي تابعتوني للاخر. هذا ليبيزود جينيرالمون تاع ستاتستيك دوبل ان فيت مازالونا كيلك زيبيزود باش نخدمو فيهم دي زيكزارسيس. سينون لابروش هذه والريغريسيون لينيير كما قلت لكم باش تشوفوها اكثر في السانكيام والسيزيام سيمستر سينون في الماستر باش تلقاوها في الكور نتاع ليكونومتري. ان شاء الله نكملوا نوصلوا للكور نتاع ليكونومتري ونشوفوها. ما تنسوش تلايكيو الفيديو وتبارتاجيوه وكان فما اي حاجه خليو كومنتير على الشان يوتيوب زاد كلاس روم والا في باج فيسبوك زاد كلاس روم. الى اللقاء.